يا هلا يا هلا عقبكم. عقبكم ما شفت راحة يا هلا يا هلا فهلال العين شايمته لا للعين شايمته يهلنا يهلنا يا ريت يعود يا ربي ريت يعود يا ربي جنة. يعني واحنا اطفال يعود واحنا اطفال واحنا اطفال واحنا جهال. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا عقبكم ما شفت راحة. يا هلا يا في قلبي اهلا وسهلا بكم مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، برنامج ما ناسين ويا ابو ياسين، طيلة ايام رمضان المبارك على كل العراقيين والمسلمين والأمة محمد واللي يشاهدونا من شاشة الرشيد الفضائية. نقول لكم احنا متواصلين وياكم، ويوميا نروح لبشين، يوميا نروح البكان، يوميا نروح العائلة، يوميا نزور عوائلنا واهلنا. اليوم قناة الرشيد الفضائية قالوا لنا تروح يا ابو ياسين البيت عائلة ام مروه. ام مروه هي وبناتها وضعها المادي تعبان، امورها تعبانة، وان شاء الله نقول انت اختنا واحنا بيك خير وتدللين، وقناة الرشيد دزوا هدايا الك يا ام مروه واحنا اخوتك. خلينا نشوف ام مروه شنو اللي صار بيناتنا احنا والسيد المخرج فهد الشمري والاستاذ حسن الكناني مدير التصوير، وعلاوي الثاني المصور، وكرومي، كلهم ويانا الكادر. اجينا بيت ام مروه. تعالوا خلينا نشوف بيت ام مروه وشنو اللي صار وشنو اللي جرى، ونتمنى تكون هاي الحلقة تنال اعجابكم ورضاكم علينا. طبعا اليوم حارة، كذلك البارحة حارة، وقبل كذلك، وقبل البارحة حارة، وقبل يعني ايام كلها حارة، ورمضان تعرفون واحنا صايمين نشوفها حارة. شو نسوي؟ وصلنا البيت ابو بيت ام مروه، تعالوا خلينا نشوف شنو اللي صار وشنو اللي جرى. مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، برنامج ما ناسيين ويا ابو ياسين، ورمضان كريم على كل اللي شاهدنا وكل العراقيين وأمة محمد والمسلمين جميعا، ونقول لكم احنا بخدمتكم وين ما تكونون نوصلكم. قناة الرشيد الفضائية دزونا اليوم على بيت ام مروه، وصلنا لعائلة الاخت العزيزة ام مروه والحجية ام غايب. حجية شلونك؟ الله يسلمك بعد قلبي يابا. رمضان كريم عليك. علينا وعليكم وعلى أمة محمد. الله يسلمك يا ابويا. ام مروه شلونك؟ هلا وعيني وسهلا يا هلا بيك. الله يسلمك. رمضان كريم عليك. رمضان كريم علينا وعليكم على أمة محمد. كم نفر انتم هنا؟ احنا يعني وبناتي 4 وخالتي 5. خالتك الحجية؟ نعم. حجية بيتكم كم غرفة بيه؟ بس وحده. بس وحده. اعزائي المشاهدين طبعا احنا ما نخفيكم سر. من اجينا انا والسيد المخرج فهد الشمري واخويا مدير التصوير الاستاذ حسن الكناني والكادر، دخلنا بالبيت لقينا بس غرفة، والغرفة حقيقة ما يستوجب ان نصور بها وكذا، يعني انتم تعرفون الوضع واحنا شفنا الامور فما قدرنا نصور. بناء على طلب السيد المخرج قال ابو ياسين يجيبون العائلة ويخلوها هنا حقيقة ونصور وياهم ونجيب لهم الهدايا ونقول لهم احنا بخدمتكم. شو اسمك انت عمو؟ سجا. سجا من المدرسة؟ يا مدرسه؟ تسامي. تسامي. وانت شو اسمك؟ براق. براق. بالمدرسة لو قاعد بيا مدرسه؟ ثالث متوسط الرصافه. الرصافه. وانت؟ اسمي مروه. بالمدرسة؟ لا مبطله. مبطله. وانت؟ سلوى. سلوى. مبطله؟ اي مبطله. ايش عجب بطلتوا؟ حالتنا المادية ما سمحت وبطلنا. حالة المادية ما سمحت، لا ان شاء الله تسمح، ان شاء الله تعيدون. لا صف ثاني متوسط. وانت؟ اول متوسط. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تكملون دراسة وتنجحون على مود تستلمون شهايد وتتوظفون. خوش. ام مروه انت شلون عايشه؟ عايشه على عند خالتي، تستلم راتب مال رعاية 300 بالشهر ومعيشتني انا وبناتي. الحمد لله. طالع العيشة الحمد لله. الحمد لله والشكر. العلاقة طالعه. ان شاء الله. الحمد لله. ان شاء الله يابا. ايش عندك تجهيزات بالبيت قريضات؟ ما عندي غير هاي الثلاجة والتلفزيون. اي. اي وهاي القنفات وهاي. هاي؟ ثلاجه وتلفزيون وقنفات. اي. كل زين. ثلاجه صغيرونه لو كبيرة؟ لا صغيرة. صغيرة. شو هي تقول صغيرة؟ انت تقولين لا صغيرة. هاي كل التلفزيون صغير. كلش صغيرون. اي والله التلفزيون شفناه. طبيبيخ عندك؟ طباخ صغير. كانت كلها تقول لي صغير صغير. اي والله. كانت تخرسنها وياي كلها. شو نسوي هاي ونفر واحد يا ابوي. الحمد لله الحمد لله والحمد لله. وجدركم ما طابخين سويه تطبخون؟ ان شاء الله. خوش. البارحة ايش فطرتوا؟ فطرنا دولمه وزلاطه وترشي وخضورات. خضورات وزلاطه وترشي ودولمه كله زين. اليوم ايش راح تفطرون يا حجية؟ نعمة من الله، هل ما الله قاسمة يابا نجيبه ونحطه. خوش خوش الحمد لله. انت بالدراسة شاطرة؟ كل زين. المن يا صف رحتي؟ رابع. الرابع كل زين. هالمرة السنة من الامتحانات الاسئلة سهلة لو صعبة؟ سهلة. كل زين. سهلة ونجحتي؟ كل زين زينات. علاوي علاوي وين علاوي؟ وين؟ عافنا اعزائي المشاهدين هسه وصلنا العلاوي. علاوي وعلاوي يا علاوي يا علاوي. علاوي جيب لنا طباخ. ايه. اعزائي المشاهدين مثل ما تشاهدون علاوي صاحبنا وزميلنا، خلينا نوقف هنا راح يجيب لنا الغراض. تعالي حجية تعالي. جي صايمين الحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الله يوفقكم ان شاء الله، عمر وعافيه. احنا قناة الرشيد. ايه نعم نعم. وياي جبنا لك طباخ، شو تقولين بالطباخ؟ نشكركم يابا ويعطاكم العافية يا محمد ويطول عمركم ان شاء الله. هذا تبيعينه لو تخليه يمك؟ لا خليه يمي يابا. واذا اعطيك هسه 50,000 واخذه منك شو تقولين؟ بالعافية عليك. زين اعطيك 60,000 واخذه؟ شو تقولين؟ لا والله. اعطيك 100,000. لا والله. كان نركب عليه ونعطيكم العافية. زين تركبين عليه واخذه واعطيك 50. علاوي جيب لنا ثلاجه. هسه هاي الثلاجة شوية احسن. اي الله يعطيكم العافية ان شاء الله يابا. اعزائي المشاهدين طبعا من دخلنا شفنا ثلاجه صغيرونه كلش فعلا. انا والسيد المخرج واخويا مدير التصوير استاذ حسن. هاي ثلاجه بارك الله بك. ابني انا قلت لك خليها هنا تحت. تعال يم الحجية، تعال وقف. تعال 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 حبيبي، تعال تعال حبيبي. علاوي انا قلت له جيب الثلاجة خلها هنا. لا شلون جابها؟ شو اسوي له قلبي؟ ما نسوي له شيء، الله يطول عمركم ان شاء الله. الخاطر الحجية انا ما راح احكي وياك لان الحجية غالية عندي. الله يسلمك. بس انا ما اريد الحاجة من تجيبها توديها هناك. وين اخليك يا استاذ ماجد؟ انت لا تقول لي وين اخليها. السيد المخرج يقول شو اسوي انا السيد المخرج؟ انا انت اخويا والحجيه يعني حسن كنانة هم قال لي جيبها هنا خليها. انت انا ما اريد لانه الحجية هاي الخاطر شو راح اعوفها. الله يسلمك بعد. بس اذا اعوفهم والغراض ما راح احصلهن. ايش راح اسوي؟ اقول له جيب الغراض لو يروح. لا جيب الغراض يا جيب الغراض، جيب الغراض، جيب الغراض، امشي امشي جيب الغراض. هذا ابو 7 عيون. ايه 4 عيون لو 6 كذا. ها؟ على 5 عيون. زيدناك عين ان شاء الله. عيوننا الك. لا الله يتنك بعد قلبي يا الله. تعال علاوي. هاي شنو هاي؟ بنك على الشحن. ايه بنك على الشحن دخلها. بارك. تعال لا حبيبي لا تروح، منا قلت لك روح. ماشي. قلت لك روح. لا. لا روح. ولك لا تروح، لا تروح، لا تروح، لا تروح، امشي جيب الغراض. حجية تريدين بعد غراض لو ما تريدين؟ لا ليش عاد؟ ها؟ ليش عاد الريده يا وهذا تريده. يلا جيب لنا. شو تريدين حجية؟ لا خطيه يا ابوي. ها؟ ما يجيب الغراض. لا دا يجيبهن والله. خطيه لو مو خطيه؟ لا خطيه والله يا ابوي. سوى مو صايم هو. صايم، كان مو صايم، والغراض راحن من عند حجية. مو الغراض راحن. تجبوا له. شلون؟ يعني بدون غراض اجيب لك؟ شو قل للقناة؟ قال له وين الغراض؟ شو قل لهم؟ قلنا صارت عند الحجية. وين هو ما جاب النص الخراهن. لا بعدين. علاوي نجيب لك مبرده شوي بيها برودة؟ اي والله يعطيكم العافية بعد قلبي. خوش. هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هذا براد. هذا براد. اي. ثلاجه تخلين بيها الاكل. اي. وتضمينها. اي يابا. خوش. وهذا براد تشربين مي انت وبناتك. الله يسلمك بعد قلبي يا خوش. الله يوفقكم ان شاء الله. بعد ايش عندنا؟ جبن. جبن شنو؟ يقول جبن. يقول لك جبن. تلفزيون جاب هذا التلفزيون، هذا بي سي دي. اي يابا الله يعطيك العافية. خوش؟ اي. خوش. هذا اكبر من ذاك اللي عندكم؟ اي ذاك صغير، هذا كبير. ذاك الصغير ناخذ لنا. ناخذ فدوه الك. الله يسلمك. تعال عمو هنا حبيبي. تعال ابني هنا خلي. ولك تعال ابني هنا. ولك تعال هنا. تعال. تعال تعال علاوي. تعال روح. تعال لا خلينا نحكي من الحجية. تعال يما تعال هنا حجية. تعال حجية تعال. تعالوا خالو تعالوا انتم هنا. تعالوا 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 تعالوا. نعم. حجية. نعم. عوف علاوي يروح لو. لا والله ما يروح خطيه. شو سويت انا؟ مو قتلت. قليل مو هواي. مو شلحالي. لا خطيه يا ابوي. الغراض كلها راحة. فدوه الك. جاو الغراض مو الك. ما يخاف الي فدوه الك، شو اسوي؟ تعال حبيبي. بعد لا تسويها. ماشي. قال اعتذر. انا اعتذر حجية. الله يسلمك بعد قلبي يا الله يوفقكم. اطلع برا. برا. تعال كرم. انت مو زين؟ زين ليش؟ ليش هيك؟ ايش خربك انت؟ هذا علاوي. علاوي، تعال علاوي. تعال علاوي. هو علاوي قال لي. تعال تعال علاوي. الغراض بعد بيهن هواي، وين؟ لا ست حاجات. شلون ست حاجات؟ والله ستة. عدد لي. اولا مبردة. هاي وحدة. براد. جابهن؟ نعم. نعم. الثانية؟ ثلاجة. ثانية جابهن؟ نعم. نعم. طباخ. جابهن؟ طباخ ايوه. جابهن؟ نعم. بس نعم خلصتيها وياي. لا اسوي لك. لا اسوي لك. يعني قصدي يعني جابن متأكدة؟ متأكدة اي والله جابن. نعم الحجية تقول زين والبنكة؟ بس خلينا نركز، تعال بالله وقف لي هنا خلينا نشوف، حجية هاي شنو هي؟ هاي المبردة. المبردة، تعال افتحها خلينا نشوف الحجية حتى نكون، خالو انتم بالله افتحوا لنا اياها من هنا. افتحيها. تعال سجا انت افتحيها بس من فوق بس من فوق بس من فوق. خلينا نشوف بالله صدق كذب. ها؟ تعال هسه هاي المبردة موجودة. نعم. نعم. وهاي هم بنكة. زين ايش راح تسوين بيهن حجية؟ راح نشتغل بيهن، ايش راح نسوي بيهن؟ ايش راح تسوين بيهن؟ تعي هنا تعي والدة تعي هنا تعي هنا تعي تعي. هلا ولا تروح حجي هنا هنا اقفي او عين علينا. اقول لك يمه. يابا امك بالجنة. الله يسلمك، المبردة شو تسوون بيها؟ نتفرج بيها. نتفرج بيها، التلفزيون نتفرج عليه. تتفرجون؟ هذا يطلع بالقناة. خوش، يعني تشوفونا احنا نطلع ان شاء الله. هسه بنسوين التلفزيون ويسوونها وراح تشوفيني انا. ان شاء الله. وشلون نعطيكم الهدايا. ان شاء الله. وشلون ابوسه منا وابوسه منا. زين، الطباخ شو يسوون به؟ نركب به. شو تركبون؟ نركب غدانا. غداكم خوش، يعني الفطور خوش، وبعد البنكه شو تسوون بيها؟ البنكه من تطفى الكهرباء راح تنشحن. اي عافية. هم تجيكم برودة. ها عافية. كل زين زين. والبراد؟ نشرب منه مي. طبعا. وندعي لكم بالخير ان شاء الله. الله يسلمك الله يخليك. جاه النبي يابا. شو تقولين ام مروه بهاي الهدايا؟ اشكركم وبارك الله بكم وندعيكم ان شاء الله بالخير والصحة. الله يسلمك. خالتي شو تقولين؟ نشكركم كل زين. وانت شو تقولين؟ نشكركم ورحم الله والديكم. وانت شو تجاوز؟ نشكركم ورحم الله والديكم. نشكركم ورحم الله. علاوي تعال تعال يم الحجية، اعتذر لها، قل لها انا اسف هاي الغراض، هو ما خليت بعد. لا لا كنا بنسته. نسيت قطع. حسبي استاذ ماجد. واحدة اثنين. لان كافيات لو بعد نجيب لك لا يا يعطيك العافية بعد قلبي، الله يطول عمركم ان شاء الله. الحمد لله. رحم الله والديكم. حبيبي علاوي. تعال هنا روح روح عقب بالسيارة وبعدين هذا اليوم بطلع. لا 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 يا لا. ليش؟ لا خطيه. مو الغراض طشرهم. لا لا ما يخالف فدوى إله. والله الغراض شنو هو؟ لا هو الصموده. هو الصموده. مو خاف ما يخالف، مو طشر الغراض حجي. لا ما يخالف. حجي يعاقبوني بالقناة، يقطعون راتبي حجي. لا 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 ان شاء الله. والله جيتكم كافي يا ابويا. يا ابويا بطلوني. بطلوني حجي. تعال يا يمي. ليش؟ قل اعتذر للوالده. في مال لا حجية. في امان لا. قلت لك في امان لا، قلت لك اعتذر. قلت لك اعتذر لها. قل اعتذر حجية. اسفين حجية. اسفين شنو؟ اعتذر مو اسفين. ها؟ قل اعتذر. اعتذر. انا شنو سويت؟ على التصفية. معناته انت غلطان. لا. قبل بالسيارة ما تطلع على الكشن، توقف على الكشن على ما اجي اكشنك كشن اليوم. اطلع. نرجع للحجيه. راضية علينا؟ لا يا ليش عاد ما راضية عليكم؟ الله واني ان شاء الله والدنيا كلها راضية عليكم يا ابوي. خو ما زعلتي؟ لا الله يسلمك بعد قلبي. لا والله يا ابوي. لا والله يا ابو هلا بيكم. الله يسلمك. والله جيتكم عزيزه علينا. الله يسلمك. الله يسلمك. نقول لك بخدمتك قناة الرشيد. بعد قلبي يا ابوي. دزونا عليكم. الله يسلمك. هلا بيكم. هلا بيكم. هلا بيكم من هناك اللي قاعدين. الله يسلمك. اذا اعزائي مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، نتمنى هاي الحلقة قد نالت رضا الجميع ورضاكم، واحنا تعذرونا احنا وعلاوي، علاوي يوميا يسوي لنا مشكلة، واحنا ما نريد نزعل هاي العائلة، عائلة الحجية ام غايب والاخت العزيزة وبناتها ان شاء الله، واحنا نقول لهم قناة الرشيد دزونا عليكم، دزوا الهدايا. إذا أعزائي مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، انتظرونا وحلقات قادمة من برنامج ما ناسين ويا أبو ياسين. نقول لكم إلى اللقاء. علاوي bye bye مشاهدي قناة الرشيد الفضائية، bye bye. وما ناسين وما ناسين وياكم ابو ياسين. بيت بيت نمر عليكم الرشيد بحب تجيكم، بيت بيت نمر عليكم الرشيد.